مرحبا، أهلا وسهلا معكم باربيبا يحييكم. في هذا الفيديو سوف نتطرق لو سيستم اندوممبرانير. لو سيستم اندوممبرانير هنا في هذا الفيديو كلها غادي نشوفوها بالابريفياسيون اس او. l'abréviation système endomembranaire est un système qui n'est présent que chez les eucaryotes. Il représente un très bon exemple de la compartimentation. هذا le système endomembranaire كاين فقط عند les eucaryotes, c'est-à-dire les cellules qui ont un vrai noyau. Alors, le système endomembranaire, il comporte le réticulum endoplasmique, شبكة cytoplasmia, réticulum endoplasmique. L'appareil de Golgi, جهاز Golgi. Les lysosomes, les lysosomes, ليز هي عبارة عن الهدم. عندما فيما شفتو ليز كتعني الهدم، لا ليز. ليزوزوم، الأوزوم هي عبارة عن فيزيكول، إذن أو حويصلة. إذن حويصلة ليزوزوم تتوفر على مجموعة من الأنزيمات. هذه الأنزيمات دورها هو هدم، إذا الهدم ديال كل ما يتواجد داخل الخلية. ليزوزوم، لي زوندوزوم، أوندوزوم. إذا لي زوندوزوم هي تنشوفوهم حتى هما عبارة عن حويصلات تتوفر على كل يعني الأيونات وما إلى ذلك، كل ما يمكن له أن يقوم بخلخلة بنية الخلية من فضلات ومن أيونات ذات شحنة يمكن التخلص منها، أو يعني التحكم فيها ووضعها داخل حويصلات. هذه الحويصلات تسمى لي زوندوزوم. لونفلوب نوكليير، الغشاء ديال النواة. إذن لونفلوب نوكليير يتوفر على، إذن حتى هو عبارة عن غشاء، وهذه الأغشية تدخل فيما يتعلق بلي سيستيم اوندو ممبرانير. سيستيم، إذن سيستيم اللي كنقصدو سيستيم يعني جهاز، اوندو يعني الداخل، ممبرانير يعني يتكون من مجموعة من الأغشية. إذن وسط الخلية يتوفر على مجموعة من العضيات التي تتكون أساسا من امتدادات ديال الغشاء. إذا هي عبارة بحال الغشاء السيتوبلازمي، وهذه الأغشية لي مومبران، هذه الأغشية تشكل ما يسمى بلو سيستيم اوندوممبرانير، بمعنى اوندوممبرانير يتواجد داخل الخلية. Alors, une population très hétérogène de vésicules، إذا مجموعة من الحويصلات، les canicules et des vacuoles. إذا الفاكيول مجموعة من الفجوات، des canicules مجموعة من القنوات الصغيرة، qui transitent entre la membrane plasmique et les compartiments précédents. إذا هاد مجموعة من الحويصلات التي ترتبط وتنتقل من الغشاء السيتوبلازمي إلى داخل الخلية. Le système endomembranaire est un système très dynamique qui assurait plusieurs fonctions en site. هذا لو سيستيم اندوممبرانير تري ديناميك، إذا يعرف حركية مهمة ولديه مجموعة من الوظائف، منها la production des divers molécules، exemple les protéines et les lipides. إذا هذا لو سيستيم اندوممبرانير الدور ديالو هو أنه كينتج لنا مجموعة من البروتينات والدهنيات، ثم يقوم بنقل الجزيئات الكبيرة. إذا transport des molécules produites vers des destinations spécifiques. إذن يقوم بجمع مجموعة من الجزيئات الكبيرة بحال مثلا الهرمونات وما إلى ذلك، يتم جمعها داخل الحويصلات، ثم بعد ذلك إرسالها عن طريق هذه الحويصلات إلى الهدف، إلى la destination spécifique، إلى المكان المخصص لها. ثم من بدوره أيضا الإفراز للسكريسيون ستوكاج. إذا التخزين، الإفراز والتخزين، سكريسيون اي ستوكاج. من بين الأدوار ديال السيستيم اندوممبرانير كنلقاو لا ديغراداسيون دي سبستانس توكسيك او نيفو دي ليزوزوم. إذن يتم هدم مجموعة من الجزيئات السامة لي سبستانس توكسيك التي يمكن أن تضر بالخلية. مجموعة من الفضلات يتم تجميعها داخل حويصلات تتوفر على أنزيمات
تقوم بهدم هذه الفضلات. إذن هذه الأنزيمات تتواجد تتسمى ليزوزوم، تتواجد داخل الليزوزوم. إذا الليزوزوم يتوفر على مجموعة من أنزيمات الهدم التي تهدم. Le réticulum endoplasmique بالنسبة للشبكة السيتوبلازمية est considéré comme étant le plus grand organisme d'une cellule eucaryote. إذن هو أكبر جهاز يتواجد داخل الخلية. Il se présente sous forme d'un réseau de membranes. إذن عبارة عن شبكة من الأغشية s'étendant de l'enveloppe nucléaire jusqu'à la membrane plasmique. إذن يمتد من l'enveloppe nucléaire من غشاء الخلية إلى la membrane plasmique إلى الغشاء السيتوبلازمي. Ces membranes prennent généralement la forme de tubules ou de saccules aplatés qu'on appelle souvent citernes. إذن هذه الأغشية ديال الريتيكولوم اندوبلازميك الشبكة السيتوبلازمية تشكل مجموعة من الطبقات. هذه الطبقات تشكل ما يسمى بليسيترن. شنو هما ليسيترن؟ ليسيترن مثل جيوب. إذا ليسيترن إذا سو فورم دو تيبول أو دو ساكول بحال الجيوب كيتسماو ليسيترن. إذا داك الغشاء كيشكل بحال الجيب مثل الجيوب. هاد الجيوب هادي كثيرة كتسمى ليسيترن. citernes. Les membranes de réticulum endoplasmique délimitent un compartiment interne qu'on appelle lumière de réticulum endoplasmique. إذا داخل هذه الجيوب يتواجد حيز، هذا الحيز يسمى la lumière de réticulum endoplasmique أو داخل الشبكة السيتوبلازمية. Le réticulum endoplasmique se décline en deux types principaux. بالنسبة لهذا الريتيكولوم اندوبلازميك عندنا جوج الأنواع. كاين لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس لو ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو. الشبكة السيتوبلازمية المحببة لو ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو بمعنى محببة لأن فيها الريبوزومات غادي نشوفوها من بعد. ولو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس الشبكة السيتوبلازمية الملساء، ملساء لأن ما فيهاش هاد الريبوزومات. Il existe une troisième catégorie de réticulum endoplasmique appelée réticulum endoplasmique transitoire. إذن هناك نوع ثالث يسمى النوع الوسطي. إذن réticulum endoplasmique transitoire qui est une sorte d'intermédiaire entre les deux types cités précédemment. إذن ما بين le réticulum endoplasmique rugueux و le réticulum endoplasmique lisse كاين واحد le réticulum endoplasmique اللي هو transitoire. C'était précédemment puisqu'il est partiellement ديغرانولي. اذا هذا تم ديغرانولي يعني ما فيش دوك لي غرانول ديال ما فيش دوك الرؤوس ديال الريبوزومات. لا بروبورسيون دو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير اللي هو ريغو، يا اما كنقولوا غرانولير ولا ريغو ار او جي، هي ريتيكولوم اندوبلازميك غرانولير ولا ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو، راه بحال par rapport au réticulum endoplasmique lisse varie الشبكة السيتوبلازمية الملساء varie selon l'état de l'activité d'une cellule de ses besoins en protéosynthèse. بمعنى بالنسبة للفرق ما بين الشبكة السيتوبلازمية المحببة والشبكة السيتوبلازمية الملساء هو أن الشبكة السيتوبلازمية المحببة le réticulum endoplasmique granuleux ولا كيتسمى réticulum endoplasmique rugueux، هذا كيدير لا سانتيز ديال لي بروتين كنلقاوه في كاع الخلايا اللي كدير الانتاج ديال الهرمونات بحال مثلا خلايا البنكرياس، الخلايا اي خليه كتنتج البروتينات بواحد الوتيره ولا الهرمونات هي عباره عن بروتينات كتلقاو فيها بزاف هاد لو ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو. وبالنسبه للخلايا اللي ما كتنتجش بزاف البروتينات وكتنتج الدهنيات بزاف هادوك كنلقاو فيهم لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس. الشبكه السيتوبلازميه الملساء ار او ال ريتيكولوم اندوبلازميك ليس كيكون في الخلايا اللي كتنتج الدهنيات بزاف. وبالنسبه للريتيكولوم اندوبلازميك ريغو ولا غرانيلو كيكون في الخلايا اللي كتنتج البروتينات. اذا هنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو سو ديفير الفرق ما بينه وبين الريتيكولوم اندوبلازميك ليس
الفرق بينه هو البروتيوسynthèse c'est-à-dire la synthèse des protéines. Ainsi, chez les cellules comme les adipocytes إذا الخلايا des adipocytes les adipocytes هما اللي تيكونوا عند الرجال في الكرش هما اللي كيتخزنوا فيهم الدهنيات هو لو تيسيو اديبو بحال مثلا خلايا تحت الجلد وما الى ذلك هاد لو تيسيو اديبو كتشكل فيه الشحمه وهادو اللي باش يحولوا المواد للشحمه تيكون فيهم ريتيكولوم اندوبلازميك ليس qui se charge du métabolisme des lipides ou encore les myocytes, c'est le réticulum endoplasmique lisse qui est le plus développé. إذا في الخلايا اللي كينتجو الدهنيات كنلقاو فيهم le réticulum endoplasmique lisse هو اللي كتير وفي الخلايا اللي كتنتج البروتينات كنتلاقاو بأن le réticulum endoplasmique régeux هو اللي كتير. Les cellules oncineuses pancréatiques déposent هذا بالنسبة للخلايا ديال البنكرياس اللي هاد لي سيلول اسينوز اللي كدير لا سانتيز ديال لي سيلول البيضاء لي سيلول الفا اللي كيديروا الانسولين والغليكاغون هادو تنلقاو فيهم لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو ولا لو ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو هو اللي كتير لان هادو عباره عن بروتينات كنظن هادشي باين ما بين غرانيلو و ريتيكولوم اندوبلازميك ليس. اذا قلنا هاد لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو ولا ريغو بحال لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو ولا ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو بحال هذا قلنا تلقاو فيه لي ريبوزوم دوك لي ريبوزوم هما اللي تيكونوا في واحد لا سيرفاس لان لا سانتيز ديال البروتينات كتحتاج الريبوزوم هادشي راه شفتوه ضروري في لا سانتيز دي بروتين ديما البروتين باش يدير ليه لا سانتيز انطلاقا من واحد لوبغان ديال الدي ان باش يتحول لحمض اميني كي ضروري انه يتقرا عن طريق الريبوزوم. الريبوزوم هما اللي كيديروا لا سانتيز ديال البروتين كيحولوا الدي ان لاحماض امينيه لسلسله الاحماض امينيه ماشي لا دي ان مباشره وانما لا ار ان ميساجي ار ان ام لا دي ان كيتحول لا ار ان ميساجي لا ار ان ميساجي كيتقرا من طرف الريبوزوم وهذا الريبوزوم كاين في لو ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو ولا ريغو. بالنسبه للوظيفه ديالو لا سانتيز دي بروتين اذا الريتيكولوم اندوبلازميك غرانيلو ولا ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو son rôle c'est la synthèse des protéines. Les protéines synthétisées au niveau des ribosomes réticulum endoplasmique régaux s'intègrent dans la membrane au passe de la lumière. يعني اما هذوك لي بروتين اللي كيتنتجوا يا اما كيدخلوا في البنيه ديال الخليه بحال مثلا البروتينات اللي كيتواجدوا في الغشاء السيتوبلازمي او لا كيعطيو وظيفه بحال الهرمونات. بالنسبه لا غليكوزيلاسيون دي بروتين كما كتعرفوا باش يتنتج عندنا واحد الغليكوبروتين ضروري انه دار واحد الفينومين كتسمى لا غليكوزيلاسيون. هاد الغليكوزيلاسيون ce ne sont que des N-glycosylation. شنو هي N-glycosylation؟ كما كتعرفوا الحمض الاميني عنده جوج ديال ليكستريميتي NH3 et l'extrémité COH. Alors au niveau de l'extrémité NH3 sur le groupe amine NH3 فاش كتفيكسا هاد لو غليكوز ولا الفريكتوز فاش كتفيكسا لو سكر إذا هذاك لو سكر كيتفيكسا فوق لو غروب امين الوغ لا غليكوزيلاسيون كدار في لو ريتيكولوم اندوبلازميك و الهدف ديالها هو لا فيكساسيون دان سكر سور لو غروب امين اللي هو ان ديال البروتين بطبيعة الحال. اي لو رول اوسي ديال هاد لا غليكوزيلاسيون راه كتدار في لاباري دو غولجي وبالنسبه لا سانتيز دو ليبيد كدار في ريتيكولوم اندوبلازميك ليس وبالنسبه لا سانتيز دي بروتين كدار في ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو. Alors le réticulum endoplasmique lisse REL الدور ديالو لي سيلول اوكاريوت contient peu ou pas de réticulum endoplasmique lisse يا اما تيكون فيها قليل ولا كاع ما تيكونش فيها
On a des régions de transition à partir de laquelle les bourgeons des vésicules de transport. Cette région de transition constitue par ailleurs un site de synthèse des lipides. Elle est plus abondante dans un certain cellules spécialisées. C'est le cas des cellules qui synthétisent les corticostéroïdes, comme certaines cellules des glandes sérénales, les hépatocytes qui synthétisent les acides biliaires, les lipoprotéines, le cholestérol, toutes les sphingolipides et leurs dérivés sont synthétisés dans la membrane du réticulum endoplasmique lisse. بالنسبة للريتيكولوم اندوبلازميك ليس كينتج كاع البروتين الدهنيات لي فوسفوليبيد اللي تيكونوا في لا ممبران سيتوبلازميك لي كوليسترول اي حاجه فيها الدهنيات كتنتج لي ليبوبروتين لي زاسيد بيليير دوك اللي تيكونوا في المراره ايتترا. اذا كلشي داكشي اللي عنده علاقه بالدهنيات راه كيدير له لي سانتيز في لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس. بالنسبه للرول ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس عندنا جوج ديال لي رول. لو رول الاول هو ستوكاج ديال الكالسيوم الى رياليزي بار دي بروتيين اللي هما هاد لي بروتيين الدور ديالهم هو كيبيجيو سي ا دو بلس اللي هو الكالسيوم et la production de glucose à partir du stockage de glycogène. إذا le rôle ديالهم هو كينتجو لينا الجلوكوز à partir du stockage de glycogène. Le stockage de glycogène sont visibles sous forme de granules situés au niveau des canicules. Le glucose 6-phosphate hépatique se localise au niveau du réticulum endoplasmique lisse qui est particulièrement développé. إذا بالنسبة للجليكوجين تدير ليه لا سانتيز في المستوى ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس. او بطبيعة الحال الدور ديالو ايضا لا ديتوكسيفيكاسيون. Il se fait grâce à des déshydroxylation par les cytochromes ou par les glycoroconjugaisons. إذا بالنسبة فيما كتلقاو شي حاجة فيها الدهنيات كما كتعرفوا الدهنيات كاين عندنا دو تيب ديال لي ليبيد. كاين لي ليبيد ولا اللي تيكونوا ساتوري وكاينين اللي تيكونوا انساتوري. انساتوري بمعنى عندنا في لا ستركتور شيميك ديال بيوشيميك ديال هذاك ديال داك الليبيد كتكون فيه ان دوبل ليزون. الا كانت فيه دوبل ليزون تنقولوا بانه انساتوري لان كتلقى مثلا ما بين جوج ديال لي كربون جوج ديال لي ليزون دوبل ليزون. هذيك لا ليزون يمكن لها تبيجي شي حاجه البو بيجي يمكن لها تبيجي واحد السبسترا. داكشي علاش كيتستعملوا في لا ديتوكسيفيكاسيون. بالنسبه لي سانتيز دي هرمون ستيرويد اذا الدور ديالو كتنتج لي هرمون الهرمونات اللي اصل ديالهم هو لي هرمون ستيرويد كاع لي بحال التستوستيرون ايتترا. بالنسبه لاباغاي دو غولجي جهاز غولجي. L'appareil de Golgi est un organe cellulaire polymorphe constitué un ou plusieurs ديكتيوزوم. بالنسبة لجهاز غولجي هو عبارة عن مجموعة هو عضي خلوي بوليمورف إذا الشكل ديالو مختلف constitué d'un ou plusieurs ديكتيوزوم. بالنسبة للديكتيوزوم هو داك اللي كيشكل الخلية مجموعة من الجيوب داير بحال الجيوب. ان ديكتيوزوم est un ensemble de vésicules فيه مجموعة ديال الفيزيكول مجموعة من الحويصلات et d'osacules aplatés داير بحال لي بلا بحال الجيوب جيب فوق جيب organisé comme une pile d'acides. Sa localisation est supranucléaire. إذا الشكل ديالو هو supranucléaire. البلاصة ديالو كاين فوق النوايو supranucléaire chez les cellules polarisées et périnucléaire chez les autres cellules. يعني تيكون في إما في الجنب ديال يا إما تيكون فوق لو نوايو ولا في الجنب ديالو. Ceci signifie qu'il se situe au voisinage du noyau. هذا هو اللي كيهمنا هو انه قريب من لو نوايو. بالنسبه لهاد لاباري دو غولجي كما كنعرفوا لو نوايو او نيفو دو نوايو كتكون لا سانتيز ديال ار ان ميساجي. alors le dictyosome est une structure polarisée on distingue deux régions principales. اذا بالنسبه لذاك الديكتيوزوم بالنسبه لاباري دو غولجي فيه جوج ديال لي ديكتيوزوم. اذا خدينا لاباري دو غولجي كما قلنا فيه داير بحال هكا فيه بليزيور ساك. هادوك لي ساك داير بحال هكذا داير في مجموعه من الجيوب. كاينين جوج ديال لي فاس. كاين واحد لافاس الاولى فاش كيدخلوا فيها داكشي اللي كيجي من لو نوايو وكاين لافاس الثانيه فاش كيخرج. اذا داكشي اللي كيدخل من لو نوايو كيدخل في واحد لافاس واحد الوجه
كتسمى لا فاس 6. وكاين لا فاس الثانيه اللي كتسمى لا فاس ترانس. اذا هذه تسمى ترانس، هي البلاصه فاش كيخرج داكشي اللي كيدخل من لو نوايو. لا فاس كتسمى 6 وداكشي اللي كيخرج كيتسمى في لا فاس ترانس. عندها جوج ديال الجوايه. الوغ كاينه لا فاس 6 الى ان اسبي. بالنسبه لهاد لا فاس 6 الى ان اسبي، باردون حيت هادشي هذا. Alors la phase 6, il a un aspect convexe et se trouve à proximité de l'enveloppe nucléaire et du réticulum endoplasmique. D'un 6 كتكون في جهة النوايو. Il est caractérisé par la présence des vésicules de transition. Ces vésicules, ce sont des bergements à partir du réticulum endoplasmique. إذا بالنسبة لا فاز 6 داكشي اللي كيجي من الريتيكولوم اندوبلازميك كتشدو عبارة عن حويصلات دائرية. ثم كاينه لا فاس اللي كيخرج من هذوك الحويصلات ملي كيتعرضوا البروتينات للماتيراسيون. الوغ لا فاس ترانس كاين لا فاس 6 وكاين لا فاس ترانس هي البلاصه فاش كيخرجوا لي بروتيين تيكونوا ناضجين. لي بروتيين باش تفهموا له الشيما مزيان، عندنا لو نوايو ها هو. حدا لو نوايو كاين لو ريتيكولوم اندوبلازميك اخ او، وحدا الريتيكولوم اندوبلازميك كاين عندنا لاباري دو غولجي. في لو نوايو كدار لا سانتيز ديال لا ار ان. اذا هنا كيخرج واحد البغان ديال لا ار ان ميساجي. هاد لا ار ان ميساجي كدار ليه عمليه الترجمه، كيتحول لا ار ان ميساجي سولو لا تراديكسيون، كيخرج من لو نوايو كيجي ريتيكولوم اندوبلازميك، لان ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو فيه لي ريبوزوم. هذاك داك لا ار ان ميساجي كيخرج من لو نوايو كيجي لو ريتيكولوم اندوبلازميك ريغو ولا غرانيلو، كيحول داك لا ار ان ميساجي لبروتين. هذاك البروتين كيكون كيتسمى ملي كيتنتج كيتسمى بروتين. شنو هو بروتين؟ يعني مازال ما نضج، ولا عفوا كيتسمى بروتين. شنو هي بروتين؟ ان بروتين بحال مثلا تيولي بروتين نو اكتيفي، مازال خصو بزاف، خصو يتزاد ليه الجليكوز الا كان باش يولي جليكو بروتين، ولا يتزادوا فيه دي نوايو ديال مثلا الكالسيوم ولا نوايو دو فير ايتترا. اذا خصو مازال ينضج. ملي كيوجد هذاك البروتين فين كيوجد في لو ريتيكولوم اندوبلازميك. اذا هنا كيتنتج واحد البروتين. هذاك البروتين ملي كيتنتج كيجي كيتجمع في حويصلات دي فيزيكول، كيتجمع في حويصلات. هاد الحويصلات اللي هي عباره عن دوائر صغيره كتدخل في واحد لافاس كتسمى لافاس 6. دا لافاس 6. شنو هي لافاس 6؟ لافاس 6 وكاين ديال هي واحد في الجهاز غولجي، لاباري دو غولجي عنده واحد لافاس كتسمى لافاس 6. هذيك لافاس 6 فاش كيدخلوا دوك الحويصلات وملي كيخرجوا في لافاس ترانس كيخرج لينا داك البروتين اللي دخل ليها كيخرج ناضج، كيكون بروتين اللي هو ناضج. اذا هذا شيما غير باش نشرح لكم شنو كيوقع. Alors في l'appareil de Golgi كاينه لا فاز 6 وكاينه لا فاز ترانس. Alors la phase 6 قلنا كيدخلوا منها كاينه à proximité de l'enveloppe nucléaire. Il est caractérisé par la présence de vésicules de transition. Ces vésicules bourgeonnent à partir de réticulum endoplasmique. وكاينه لا فاز ترانس. لا فاز ترانس ديستال او فاز دو ماتيراسيون، هي فاش كيخرجوا لي بروتين اللي هما ناضجين ماتيري. Et convexe, il est dirigé vers la membrane plasmique avec laquelle il communique par la baisse du vésicule de sécrétion. إذا هاد لا فاز ترانس هي متصلة بالجهاز متصلة بالغشاء السيتوبلازمي، لأن يقدر داك الهرمون تكون كيتنتج في ديك الخلية ولكن غيخصو يخرج من الخلية باش يمشي لواحد البلاصة أخرى باش يدير فيها لاكتيفاسيون. بحال مثلا إلا خدينا هرمون ديال الأنسولين كيتنتج في الخلايا ديال الخلايا. إلا خدينا مثلا الأنسولين كيتنتج في الخلايا بيتا ديال لانجرهانز. ملي كيتنتج في هاد الخلايا ديال لانجرهانز هاد الانسولين هذا خصو يمشي من دوك لي سيل ديال لانجرهانز مثلا لواحد يمشي للدم باش يدير سولو لا سيكريسيون اكزوكرين. حيت كاين غادي تقريو تيب دي سيكريسيون اندوكرين اكزوكرين
باراكرين. هادو لي تيب دو سيكريسيون. باغ لا سيكريسيون اكزوكرين كتخرج من الخليه وكيمشي كيكون في الدم، اذا يتم افرازه في الدم، ثم بعد ذلك ينتقل الى باقي الاعضاء. اذا هنا هذيك لا فاز ترونس ديال لاباراي دو غولجي هي اللي كتسمح انه يخرجوا لي بروتين اللي هما ناضجين. اذا هذا هو لاباراي دو غولجي، جهاز غولجي. كما كتشوفوا فيه عندنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك كي لو نوايو. عندنا هنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك كي لو نوايو، ها هما. عندنا لو ريتيكولوم اندوبلازميك كي لو نوايو. من لو ريتيكولوم اندوبلازميك كي لو نوايو كنتمو جايين كيدخلوا البروتينات كينرجعوا. اذا كاين غيزو 6. اذا هاد الاول هذا عباره عن حويصلات، الا شفتوا عباره عن حويصلات. كاين عندنا هاد الحويصله، كاينه هادي. الا شفتوا هادو كلهم عباره عن حويصلات متقطعين. هاد الحويصلات وسط منهم كاينين البروتينات. هادوك الحويصلات غادي يدخلوا لوسط لاباري دو غولجي. غيدخلوا لوسط لاباري دو غولجي لهنا، غادي توقع لهم لا ماتيراسيون. اذا هنا في لو كومبارتيمون ميديان كدار لا ماتيراسيون. ملي كدار النضج ديال دوك البروتينات غادي يتمو خارجين اذا عن طريق واحد الريزو كيتسمى ترانسكوغلوجيان. اذا هو اللي كيخرج اذا في لا فاز ترانس. هاد لا فاز ترانس قريبه من الغشاء السيتوبلازمي، لا ممبران بلازميك. اذا بالنسبه لاباراي دو غولجي الدور ديالو هو لا ماتيراسيون ديال لي بروتيين. اذا لو رول سي الدور ديالو هو لا ماتيراسيون دي بروتيين. ملي كنقول ماتيراسيون نضج ديال البروتيين، يا اما الغليكوليزاسيون. شنو هي الغليكوليزاسيون؟ هي كتاجوتي واحد لو سكر في البروتيين كيولي عندك غليكوبروتيين وكتشكل عندك واحد باغ اكزومبل لي زوليغوساكاريد ايتترا. ولا كاين لا موديفيكاسيون دي شين اوليغوساكاريديك بورتي بار لي بروتيين. اذا كيدار الموديفيكاسيون ديال داكشي اللي ديال لي سكر اللي تيكونوا في لي بروتيين. اذا كيدير لهم الماتيراسيون. وكاين الدور الثاني هو ليكسبيديسيون دي برودوي سيكريتي سو كي كومبرون. اذا كتخرج لي برودوي اللي سيكريتي اللي تفرزوا سو كي كومبرون لي تري دي موليكول سانتيتيزي. اذا كيقوم بترياج. شنو هو الترياج؟ هو العزل. اذا il trie دي موليكول سانتيتيزي كيعزل دوك لي موليكول اللي تنتجوا. كاين لومبالاج. دوك لي موليكول ملي كيدير لهم لو تري، ملي كيتريوهم اش كيدير لهم لومبالاج، كيجمعهم في دي فيزيكول داخل حويصلات. دائما الخليه ما خاصش يكونوا فيها شي حاجه اللي هي ليبر. شي حاجه ليبر ما تتكونش وسط الخليه، دائما خص داكشي يكون اونغاجي. اذا تدار لومبالاج ديال دوك لي بروتيين سو فورم دو فيزيكول داخل حويصلات، ثم بعد ذلك كيدار السيبلاج. دوك الحويصلات كيخرجوا ولا كيمشيو للبلاصه اللي خصهم يمشيو ليها دي برودوي إيلابوري. يعني داكشي اللي دارت ليه لا سانتيز كي تي سانتيتيزي afin qu'il atteigne leur destination finale باش يمشي للمكان الاخير ديالو. اذا لاباري دو غولجي عنده ثلاثه ديال الادوار اللي هما مهمه. اول حاجه كيتري، يعني يقوم بعزل. ثم بعد ذلك نعتذر على هذا الازعاج. ثم بعد ذلك كيدير لومبالاج، ثم كيدير السيبلاج، ثم كاين لاكتيفاسيون دو سيغتان بروتيين. إذن الدور الأخير هو كيأكتيفي بعض البروتينات. هذا فيما يتعلق بالاباري دو غولجي. في الحصة الجاية غادي نشوفو لي ليزوزوم ونكملو في لو سيستيم اندوممبراني. شكرا على المتابعة.